اليوم رح نحضر وصفة جدا مميزة، مكبوس الدياي القطري بطريقة طيبة سهلة وسريعة. يلا نبلش. كرملت البصل، حطيت زيت نباتي، ضليتني اقلب فيه لحتى صار لونه اشقر على بني. من بعدها زدت له معلقة كبيرة من معجون الثوم والزنجبيل، وتشكيل من البهارات الصحيحة: هيل، لومي، ورق غار، قرفة، وكم حبة من المسمار. سكبت فوقهم حبتين من البندورة، كنت هرسهم بالخلاط مع شوية كزبرة خضراء. زدت لهم معلقة كبيرة من بهار المكبوس، ملح وفلفل. نزلت عليهم الدجاج وغمرتهم بمي مغلية، ولأعطيها نكهة طيبة حطيت كم قطعة من الفلفل الحلو. هلأ بغطي عليها وبخليها تستوي تماما. بعد هيك برفعهم من المرقة، بحطهم بصحن على جنب، وبنهدهم بخلطة جدا مميزة: منقوع الزعفران، أخذت معه حبة اللومي اللي كنت طبختها مع الدجاج، بدهن فيهم الدجاج وبحطها تحت الشواية. أما بالنسبة للرز فأنا صفيت المرقة من الشوائب وزدت لها مجموعة من البهارات: هيل مطحون، كزبرة، وشوية كركم، وعدلت أكيد الملح والفلفل. نزلت عليهم 3 كاسات من الرز البسمتي المنقوع والمغسول. نزلت معها حبتين من الفلفل الحار. بعد ما يمتص الرز 80% من السائل بفتح عليه وبزيد له منقوع الزعفران. بعد هيك رح اهدي النار على الاخر واتركها تتفلفل على راحتها. في جاط السكب وزعت الرز، حطيت من فوق الدجاج وزينته باهم شيء: الحشو، وهو عبارة عن بصل مكرمل مضاف له حمص مجروش، زبيب، وشوية بهارات. بيعطي طعم كتير طيب وزينة رائعة. رح احط لكم لينك قريبا كيف تحضروه. سلام على المطبخ القطري واكله الطيب، شكله وطعمه وريحة، صحة وعافية. بشوفكم وصفة جديدة.